Donc ça, c'est l'Estade Ibn Khatib. Nous avons aussi quelqu'un chez lequel la dimension soufie est très importante, même si elle n'est pas forcément connue. Et nous avons aussi un manuscrit qui a été offert par lui-même à la bibliothèque de l'Al-Qarawiyyin. C'est Ibn Khaldoun, le grand historien et sociologue Ibn Khaldoun, qui احنا دابا الآن في خزانة القرويين اللي هي واحد التراث عالمي كوني، بحيث أنه من أقدم الخزانات في العالم الإسلامي. والقرويين هي أقدم جامعة في العالم ككل قبل بولونيا وقبل أكسفورد وقبل سوربون. وهذه الخزانة ولا مكتبة القرويين تأسست من طرف أبو عنان المريني، اللي أسس المدرسة البوعنانية اللي هي تكملة بحال واحد الفروع، بحال كانت واحد الجامعة ديال القرويين وعندها فروع اللي هي المدارس الكبرى اللي تقريبا كلها تأسست في البداية من المارينيين، ومن بعد بطبيعة الحال كل الدول الإسلامية المغربية أسست واحد المجموعة ديال المدارس الكبرى. فهذا إذا المدرسة اللي تأسست عند أبو عنان كانت الانطلاق ديال أنها تكون كذلك الانطلاق ديال المكتبة القرويين، باش وقع واحد التخزين فيها ديال الكتب الكبرى وامهات الكتب في العلوم كلها اللي كانت تدرس انذاك. وما كانش غير العلوم الدينيه، كانت العلوم البحثه كذلك، العلوم الدقيقه كما يقال، وكانت كذلك العلوم ديال الاستروفيزيك اللي تتعلق كلها بالدراسات الفيزيائيه، وكانت بطبيعة الحال الدراسات ديال الرياضات اللي كانت كذلك عندها واحد الدور جد مهم. وكانت تكمل ما يسمى كان عندي ابن خلدون تسميه بالعلوم العقليه والعلوم النقليه. وكان العلوم النقليه الاخرى اللي تهم التفسير وعلم الحديث وعلم الاصول وكل ما يتعلق بالفقه وما الى ذلك. اذا كانت واحد التكامل كبير. وكان هذا التخزين ديال هاد الكتب كان تأتي كذلك من طرف المؤلفين، بحيث انه تيبغيو دائما باش كانه تيوثقوا هذاك الكتاب وتكون فيه واحد المرجعيه عالميه، بحال واحد المكان اللي تتحط فيه واحد الكتاب باش يكون عنده واحد التوثيق هو النسخه الاصليه الحقيقيه. ربما اذا كانت بعد النسخ الاخرى اللي غير مطابقه تبقى مرجحه هي ديال القرويين. واللي تندخلوا هنا تلقاو واحد العدد ديال العلماء اللي كذلك مخضرمين. وهذا هو الشيء اللي هو كان تيطبع الثقافه انذاك، هو انه تتجمع ما بين كذلك العلوم النقليه والعلوم العقليه والعلوم الصوفيه. وهذا ما كان مثلا بالنسبه لابن خلدون اللي عطاه هنا واحد النسخه ديال كتاب العبار ديالو وديال المقدمه، واللي تعرفوا بطبيعه الحال انه هو المؤسس ديال السوسيولوجيا، الا بغينا نقولوا، ولا ديال العلوم الانسانيه ولا ديال قراءه علميه للتاريخ. واللي كذلك كان من المتصوفه، بحيث انه خصص في المقدمه فصلا كاملا للتصوف، وخصص كتابا خاص منفرد للتصوف اسمه كتاب الشفاء السائل لتهذيب المسائل، واللي بطبيعة الحال الكتابات تحتوي على نسخ منه. كذلك هناك نسخة من كتاب الفتوحات المكية لابن العربي والنسخة الأصلية. وكذلك ابن طفيل في علوم الطب كاين واحد الشعر اللي هو خاص واحد المنظومه شعريه باش الانسان تيتذكر الاشياء اللي الطلبه باش يذكروا خصهم يقراو شي بواحد شكل شعري، الا بغينا نقول باش يسهل انه الانسان يمكن يتذكر الاشياء بسهوله. اذا هذه المساله هذه موجوده في واحد المنظومه اللي هي مشهوره واللي تتكلم على مرض السكري وعلى الديابيطه وعلى واحد الاشياء كثيره. وتنعرفوا بان ابن طفيل هو صاحب القصه الفلسفيه ديال حي بن يقظان
اللي هي بطبيعة الحال عندها رموز وعندها أبعاد روحية وصوفية دقيقة جدا. هناك كذلك ابن رشد وتنشوف بأن هناك قدم نسخة ديال كتاب ليتيك انيكوماك ديال ارسطو اللي هي مترجمه للعربيه وبواحد النوع ديال التهميش ديالها، واحد الشرح على الهامش ديال ابن رشد. اذا هاد الاشياء اللي هي بحقيقه غير مجرد انه نشوفوها تيوقع واحد النوع ديال التاثير الكبير اللي تنشوفوا بانه كانت الاستطاعه ان نحافظوا على اشياء اللي عندها عشرات قرون ولا 11 قرون. وكذلك نسخه قديمه جدا ديال القرن الثاني للقران الكريم، وهذا شيء مهم جدا ومحافظه بواحد الشكل هائل بحيث انه كانها كما كانت من قبل. اذا هذه التوجهات كلها موجوده هنا، وكاين بطبيعه الحال مجموعه من الكتب الاخرى العلميه ديال جميع العلماء اللي دازوا من هنا، واللي منهم احد العلماء اللي جمع وهو محمد بن سليمان الجازولي، وهو من احد من رجالات السبعه ديال مراكش، من الاولياء ديال مراكش، واللي كان كطالب هناك بالقرويين، واللي جمع دليل الخيرات، واللي الان هناك نسخه قديمه من هذا الكتاب اللي هو مرجعيه الان في العالم الاسلامي وبالمغرب، لان هذه المساله ديال التعلق بشخصيه الرسول صلى الله عليه وسلم هذه من ميزه من الميزات اللي تتبع الجانب ديال الثقافه الدينيه بالمغرب. كذلك لسان الدين الخطيب ابن بطوطه، لان ما ننساوش بان ابو عينان هو اللي طلب من ابن بطوطه باش يحكي، وانه الكاتب الخاص ديال ابو عينان هو اللي دون ابن جزير، هو اللي دون الكتاب ديال ابن بطوطه، باش نتصوروا الدور اللي قام به هذا السلطان ديال المغرب ابو عينان اللي مات 29 عام. اذا هادشي كله داروا في واحد الوقت الوجيز جدا، تولى السلطه والملك هو عنده 19 عام ومات 10 سنين من بعد، والتاثير ديالو كان كثير جدا على نحت الثقافه والحضاره المغربيه، كما من بعد غادي تتطور وغادي تكتمل من بعد القرون الاخرى. وكذلك كما قلنا لسان الدين الخطيب اللي هو كان وزير وكان فيلسوف وكان طبيب، هو اللي ضبط البكتيريا ديال الوباء ديال الطاعون، واللي بطبيعه الحال كان قام بواحد عطى واحد البروتوكول ديال الوقايه من الطاعون في واحد الوقت اللي كان في اوروبا، وهو كان في الاندلس. كان تقريبا واحد 50 ديال المليون ديال الموتى اللي وقعت ما يسمى بالطاعون الاسود آنذاك. وكان كذلك صوفي كبير، بحيث أنه ألف كتابا وكتب مختلفة، ولكن كتاب في الحب الإلهي والعشق الإلهي، وهو روضة التعريف بالحب الشريف. وهذه الأشياء كلها موجودة هنا. والشيء اللي هو الجميل هو أنه الآن نتحول حفاظا على الكتب وإشعاعا لهذه المعرفة إلى رقمة هذه الكتب، بحيث أنه ستصبح إن شاء الله قابلة لأن تكتشف وتقرأ من طرف الجمهور العريض. وهذا اللي غادي يعاود يجدد على ما أعتقد الإشعاع ديال هذه الذخيرة الموجودة ديال العلم وديال العلوم وديال الفكر، ويمكن تذكيها من جانب تعاود تشتعل هذا الدور اللي كان موجود منذ القدام. وهذا ما نحن بصدده لما تنتكلموا على أنه نسير نحو خلق مكتبة حية لأمهات الكتب العالمية، سواء في العالم الإسلامي وخاصة في التراث الصوفي. ولكن كما هو كان الشأن بالنسبة للقرويين، العلم ما عندوش حدود، يمكن الإشاعة ديالو على جميع المستويات. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هسبريس.